Bonjour, مرحبا بكم في la chaîne YouTube ديالي Seeds of Algeria. أنا je suis le fondateur de هاد la chaîne et واش راني حاب ندير je veux propager واحد le concept, je veux promouvoir واحد la culture في الجزائر اللي راهي quasiment absente اللي هي la santé mentale. حنايا في الجزائر هنايا تعلمنا quand une personne ما تكونش مليحه ايتو واحد ما يحكي قليل فريمون كاين دي فامي ولا كاين عباد دي سيركل سوسيو اللي يحكوا على هاد لاسبي من ليكزيستونس هيومان داكور صح. انايا بديت لاشين هادي صافي واحد 3 ans حبست صافي 2 ans ما وليتش ندير لي فيديو باسكو خرجوا لي دي ريزون جور دي ريبركوسيون اللي ما كنتش حابهم. ابري نهضر لكم في اون فيديو ديفيرونت اليوم. بون vers la fin تاع هاد لا فيديو راح نهضر لكم على ان بروجي اللي حنا بداه in real life في لا في ريال في الحياه تاع الصح اللي كاع نقدروا نتلاقاو ونديروا هيلينغ نديروا لا غيريزون هذيا كيفاش نبريو روحنا من لي تروماتيزم كيفاش نعرفوا لا سونتي مونتال ديالنا كومون ال مارش واش لازم نديروا صح. اليوم جيت نهضر لكم على the real self, the self with a capital S اللي هي بالعربيه الذات. شكون انت شكون انتيا وعلاش ديري العفايس اللي ديريهم كل يوم وعلاش تخمي العفايس ولا تخمم العفايس اللي تخممهم كل يوم. اسكو انت صح راك تخمم هذوك العفايس ولا عباد واحد اخرين مدوهم لك وقالوا لك بلي لازم تعيش بهم ابخي كملت تعيش بهم. هنا كاين اون ديفيرونس بزاف كبيره داكور صح. وشنو هي ذا سيلف؟ ذا سيلف اون بيرسون كي تزيد البنادم كيزيد يكون the real self ديالو sans aucun filtre sans aucun filtre. L'enfant كيزيد كي تشوفه comment il agit مع le monde comment il interagit مع le monde تشوفوا باللي ما عنده aucun filtre. في la tradition zen يقول لك c'est quoi un enfant c'est nyang nyang nyang. Yang, le mot hadaya, il veut dire, c'est un symbole, il veut dire la pensée. Une pensée après pensée, après pensée, après pensée. Sans aucun blocage. Le bnadem, mais quand je me bloque, mais quand j'ai des traumatismes, les bloquer. Parce qu'il compte the real self, dialo. Mais je crois qu'on va dire des trucs irrationnels, parce qu'un enfant, il faudrait sauter même jibel là, mais je vais dire mais il y a des expériences اللي لازم من داك نسقسو روحنا وعلاش انا نديرو هاد العفسه. باسكو انا مانيش نقول لكم هكذا باسكو vous avez tort ولا les gens هادوك ils ont tort هما ils ont tort mais انا نقول لكم هكذا على جال لا سونتي مونتال. باسكو لو كان نتبعوا واش راهي تقول لنا لا سوسيتي هاديه لي انستيتيو ايديولوجيك هادوما ils sont possédés idéologiquement qui veut dire l'idéologiات ديالهم رفضوهم ما داوهمش par expérience. كاين une très grande différence بين يقول لك بنادم هاي لك كيفاش لازم دير وانت كي تروح دير هذيك العفسه وتشوف وشنو هو الغلط وشنو هو المليح. يعيطوا لهم en anglais first hand experience كيما par exemple un enfant يشوف الفرن هكذا يقولوا له لي بارون ديالو ما تمشي هذاك الفرن سخون. هو ما راحش يسمع لهم راح يحط يده في الفرن تما first hand experience يتعلم باللي فوالا سي بون الفرن سخون. ما كاش بنادم في الدنيا هذه depuis la nuit des temps ما حرقش صبعه باسكو هاديا ça fait partie من le développement humain d'accord. دوكا the real self هي عفسه بزاف بارادوكسال باسكو لو كان نحكموا the real self ندخلوا في the traumas اللي عندنا les traumatismes اللي عندنا autant qu'humain باسكو هذوك les traumatismes يمبيشيونا باش نلحقوا the real self ديالنا. par exemple نقدروا نكونوا نديروا ان بون travail في حياتنا نديروا ان travail نخدموا ندوروا مع عباد اللي pour la vision تاع la société c'est bon we are cool. انا je suis I'm guilty of this. انايا تحت دي سيتواسيون وين ندور مع عباد ما لازمش ندور معاهم باسكو I didn't really enjoy them باسكو كذبت على روحي كنت نقول باللي these people are cool ما لازم انا نكون cool لازم انا نكون معاهم ماشي مليح. واش راح يصرح من هنا تكون ان isolation
تكون ايزولاسيون. ليزولاسيون فيها دو نيفو، كاين ليزولاسيون تاع لا سوسيتي فيزيك من كاع العباد، وكاين ليزولاسيون تاع روحك تاع الذات. سي كوم سي الذات ديالك روحك راهي هنا، راهي في الكور، راهي بغيزي، بصح شنو نتايا ما راكش اون كونتاكت معاها. والذات هذه از the child self، l'esprit enfantin ديالك. Parce que l'esprit enfantin, il a, si vous avez remarqué, les sages, les grands sages, تلقاو بلي عندهم un esprit enfantin. تلقاو بلي un vieux illuminé, شيخ اللي لحق un certain état de conscience et tout. تلقاوه بلي هذاك السيد il se comporte comme un bébé، يضحك بزاف، فرحان، يقول لك معليش صارت هاد العفسه، معليش نورمال، يبكي، il exprime la tristesse ديالو. مام لو كان نشوفوا لي بلو غران ساج في الدنيا هذه كاع عندهم لي ميم تري هذوما. باغ اكزومبل نعطيكم ان اوتر اكزومبل. باغ اكزومبل نديرو خدمه اللي في بالنا الفا نو نوغير. باغ اكزومبل نتا راك حاب تخرج ارتيست، راك حاب تيسيني، راك حاب تلعب غنى، راك حاب دير بابليك سبيكينغ كيما انا. لو ترافاي اللي حاب نديرو سي بابليك سبيكينغ، داكور. بصح ابخي لا سوسيتي تقول لك بلي لازم تخدم في لو بيرو، تريح 8 سوايع 9 سوايع في لو بيرو، تقنط تجيك القنطه، ومن بعد تولي للدار واش دير؟ تاكل سم جانك فود. طبع سم جانك فود يعيطوا له كومفورت ايتينغ، باسكو راك تاكل، ما راكش تاكل باش pour nourrir روحك، مي pour nourrir les émotions ديالك اللي هي عفسه غلطه. les émotions il faut pas les nourrir بالماكله. هذه ابخي نهضر لكم على un autre sujet على les corps، les différents corps اللي عندنا en tant qu'humain. عندنا le corps physique, le corps éther, le corps émotionnel, astral. عندنا بزاف les corps اللي لازم نقدروا نافيغيو منهم. ماشي نافيغيو ماشي يا اخو نروح نافيغي، لا نافيغيو we navigate through. داكور صح. the real self ما نقدروش نلحقوا لها حتى نفهموا روحنا حنايا شكون حنا. من داك في لي سيتواسيون سوسيال نلقاو روحنا مريحين مع عباد، بصح وشنو نفيقوا باللي ان فيت ما رانيش حاب نريح مع هاد العباد. I'm not enjoying الضحكه تاعي، I'm faking it. راني حاب نزعف بصح وشنو ما رانيش قادر نوريها، باسكو على بالي باللي العباد هادو ما راحش يفهموا. ماشي الغلطه تاع العباد، ما نزعفوا على حتى واحد. ميم سي لي تروماتيزم جاونا من العباد اللي بلو بروش منا، ما لازمش نزعفوا عليهم، لازم وي فورغيف ذم. كاين بروسيسوس بزاف ديفيسيل اللي مازالني نخدم عليه. il faut pas we fake this. voilà. the real self c'est la connexion مع هذاك l'enfant. شتو من داك كي تكونوا مريحين هكذا، تكونوا نوستالجيك gloomy، راكم مريحين في الدار في لا شامبر، ومن بعد تشوفوا لي فوتو ديالكم كي كنتو صغار مع لي بارون ولا مع عباد اللي كنتو تعرفوهم ايتو، ومن بعد تجيك تحلكم الدمعه، تحسوا اون سيغتين سونساسيون دو بيرت. هذيك لا سونساسيون دو بيرت en fait c'est une illusion. هذيك لا سونساسيون دو بيرت c'est la perte de l'esprit enfantin. من داك نتوحشوا l'esprit enfantin ديالنا. ما انا كي نكون مريح هكذا وحدي نقول لو كان غير نعاود نولي enfant. مي في صح au fond على بالنا بلي l'enfant هذاك مازالو فينا. كاين بك لي تروماتيزم اي لي كرويونس اللي مدوهم منا هاد لا سوسيتي اللي بلوكاونا من هذاك لو بتيت enfant اللي راهو فينا. دونك ما نكثرش بزاف في هاد لا فيديو باسكو راني فريمون مزروب، راني جي فيلمي بتليفون، ما رانيش فريمون كونسونطري. برك باش نلحق لكم ميساج. انا سكو جو في فير دوك نولي ندير دي ايفينمون تاع كيما نقولوا اي ميتينغز. اي ميتينغز وشنو هادوما؟ سي شتو سيرمون شفتوهم في لي فيلم، عباد يتلاقاو ويهضروا على لي زيموسيون ديالهم، خطره في سمانه، خطره في شهر، خطره في 15 يوم، يهضروا على لي تروماتيزم كومون اي سو سونت. باسكو جي فو كو en Algérie ما كانش هاد العفسه. العباد ils ont une négligence extrême على la santé mentale ou la santé émotionnelle. ما يهضرلكش تشوف واحد زعما باغ اكزومبل مريض ولا مسكين مدبرس يقولك مدبرس هذا، كي يهضروا عليه دون فاسون عيانه، ما يهضروش عليه دون فاسون مسكين مدبرس لازم نشوفوش به maybe we can heal him. مي لي زالجيريان ما يخموش هكذا. معليش ما نلوموهمش، ميم سي هاد العفسه تقلقني بزاف ونزعف كي نشوف هاد العفسه، مي لا موindre دي شوز واش نديرو اون بروباج هاد العفايس، نلحقوا لي ميساج هادوما و وي ريز اويرنس. لا كونسيونس تزيد تكبر. بالك حنايا نموتوا، بالك حنا كي
اللي راح نبارطاجيو هاد العفايس حنموتوا ومن بعد لا جينيراسيون اللي مورانا هي اللي تزيد تبروباجي هاد العفايس. مي احنا نديروا اللي علينا وانا هاد العفسه سي سكو جو فير في حياتي it will make me happy. دونك تبعوني في انستغرام تاعي جهاد الليشس دوك ندير لو لين من تحت في لا ديسكريبسيون. ومن بعد نقول لكم نورمالمون بالخميس هاديه الصباح في الصابلات مي ريست ا كونفيرمي دوما جو فو كونفيرم مع لا جورني durant لا جورني باش نجو نديرو بريث ورك نديرو يوغا نفهمكم وعلاش اليوغا اي بريث ورك وهادوما لي ثيرابي كيفاش يعاونونا نهضروا نابروفونديو شويه في هذا لو سوجي كي تري تري امبورطون. وحنقول لكم لا فراز هذه توحشتها صافي لونطون ما قلتهاش. May my seeds become your trees. Thank you so much.